وقع على التعهد. سيدي بعرف حالي، رح شوفها، ما رح وقع. شوفوا لا، إذا ما وقعت رح تتوقف. بعدين صرت 20 مرة قايل لك أنا خلقي ضيق، مالي فاضي للأخذ والعطاء. ما فيني سيدي، ما بتزبط معي. براحتك، لشوف يا باست الراس وين بدها توصلك. ياسر! تمام سيدي. خذوا للسيد هارون وركب لي اياه شوي على بساط الريح. بعرف الطريق لحالي سيدي. سلام. تحرك تحرك على الوقاحة. هذا انت. شكرا. اثبات. اثبات. مرحبا زعيم. اهلي بالقبضاي. اهلين بالقبضاي. تفضلي، اهلا وسهلا. سيد فضلك. يا اهلين، تفضلي. ينور البيت والله. نورك. طيب لوسي، شو رايك هلا تفوتي تتحممي وترتاحي شوي؟ عندي ثياب جديده، نقي اللي بدك اياه. بس ما في بس، افرضي انه انا محلك، بتساعديني ولا لا؟ طبعا اكيد. دوشي قلبي، يلا فوتي دوشي، لا تستحي، امانه، اعتبري البيت بيتك. تفضلي.